السلام عليكم خوتي خواتاتي. المانيا كتقلب على 2 المليون ديال اليد العاملة اللي خاصها. البرلمان الالماني نايضه فيه قرباله هاد الايام، طرح سخن عندهم. علاش؟ لانه ما لقاوش حلول. الحلول اللي كانوا بغاو يديروا هو انهم يزيدوا في العمر ديال التقاعد ويطلعوه ل 67، وكاين اللي قال لهم يطلعوه حتى 70 سنة باش يسدوا الخصاص، ولكن الشعب والنقابات ما بغاوش. لهذا خصهم ضروري يجيبوا اليد العاملة l'étranger، وما بغاوش ديال الاتحاد الاوروبي، ما بغاوش اليد العاملة من الاتحاد الاوروبي، من الدول الاتحاد الاوروبي. علاش؟ قال لك حتى هما feignants، حتى هما ما غيخدموش وغادي يجيو وغادي يجلسوا لنا في المانيا. Alors بغاو من افريقيا واسيا وامريكا اللاتينيه. شنو الحل اللي غيديروا؟ داروا فيزا ديال سموها فيزا البحث عن عمل. هاد الفيزا ديال البحث عن عمل مجانيه، فقط خاصك تفورني واحد le dossier، خاصك تعمر واحد le dossier. هاد le dossier شنو هو؟ هو ان يكون عندك ال passeport، ال passeport ديالك يكون فيه عام ونص باقيه، قبل ما يتسالي باقية فيه عام ونص. ثاني حاجه، العمر ديالك يكون قل من 40 سنه، ما يكونش اكثر من 40 سنه، قل من 40 سنه، ويكون عندك واحد شوية ديال الفلوس قليله باش تحرك في واحد 6 شهور، لان داك الفيزا تعطاك فيها 6 شهور باش تقلب على الخدمه. راه ممكن تلقى الخدمة في الشهر، ممكن تلقاها في شهرين، في 15 يوم، انت وشطارتك. باغيين النجاره، باغيين ال soudeur، باغيين الميكانيك، باغيين الشيافر، باغيين كل شيء في المانيا. المانيا محتاجه اليد العامله. لهذا غادي تدخلوا لجوجل ولا غتدخلوا لليوتيوب وغتقراو على فيزا البحث عن عمل. هاد الفيزا راها في المتناول ديال الجميع، تكون عندك من 18 سنة حتى 40 سنة تقدم، ويكون ال passeport ديالك ساري المفعول، يعني باقي فيه واحد العام ونص، لان الفيزا غتعطاك فيها 6 شهور فقط تمشي تقلب على راسك على الخدمه. توكلوا على الله، دخلوا قلبوا على هذه الفيزا، هذه راها في المتناول ديال الجميع. اللهم يسر لكم اخوتي ويسر جميع المسلمين، وان شاء الله غندير لكم فيديوهات زوينين في هذه القناة هذه مختصة في الهجره، لانه عندي واحد الصديق ديالي راه دابا تبارك الله ما شاء الله مشى لكندا مجانا، بلا ريال بلا جوج، سهل عليه الله ومشى لكندا وراه بدا حياته تما. والسلام عليكم. انا كنخلي لكم دابا التصاور كيدوزو باش تشوفوا بان هذه الفيزا هذه راه في المتناول ديالكم كاملين ومجانيه فابور، حتى واحد ما يطلب لك الفلوس.